قمة العار، قسما بالله قمة العار. بالبرنابيو قدام ختافي يبلعوك، ولك اقسم بالله زلوك، والله العظيم زلوكم. ولك ولا كلمة ما بيطلع كلمة منك عنهم دغري. هلا على السريع عنهم كلمة ما بتطلع منك مدريد عنهم. ختافي بالبرنابيو 4 نقاط. انت كيف حتواجه سيتي؟ انت كيف حتواجه سيتي؟ كيف حتواجه هالاند؟ كيف حتواجه جوارديولا؟ كيف حتواجه دكو راح دكو هرب دكو دك دكوك، ولك دكوك هيك دكوك. ختافي دكوك قبل ما تواجه دكو، ختافي دكوك قبل ما تواجه دكو دكوك. وصارت 4 بينك وبين برشلونة، 4 ولك صارت 4. الله يفتح عرضكم على المباراة اللي قدمتوها، الله يفتح عرض فريقك يا مدريدي، الله يفتح عرضه قدام ختافي بالبرنابيو. وعندك روديجير بده كارت احمر وقالوا لك سيد التحليلي والفار. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله. لقيتك خلصت، لقيتك وموسمك خلصوا خلاص. تعال نوم الهنا وصوب ولك.